بعد عرض 20 حلقة من مسلسلات رمضان، تبين تكرار مجموعة من مشاهدها في حلقاتها دون وجود مبرر درامي لذلك، حتى باتت تصيب الجمهور بالملل تارة، وتارة أخرى يضعون علامات استفهام على تقديمها. من هذه المشاهد تكرار جلسة الفنانة فردوس عبد الحميد وروجينا ومي عمر على كنبة واحدة في مسلسل الأسطورة، وذلك في المشاهد التي يتم تصويرها داخل ديكور المنزل، وهو المشهد الذي لا تمر حلقة دون وجوده فيها، سواء كان خلال حديثهن مع بعضهن أو استماعهن لما ينوي ناصر الدسوقي أو محمد رمضان فعله خلال الفترة القادمة، الذي إما يكون جالسا إلى جوارهن على نفس الكنبة أو يقف بعيدا عنهن وينظر للكاميرا ويقول جملته الحوارية. وفي مشهد آخر تشاركهن الجلسة نسرين أمين، إلى جانب مشهد مغازلة أحمد السعدني لمي عز الدين في مسلسل وعد، التي تكرر في كثير من حلقات العمل، يمتدح في جمالها ورقتها وأنها البرنسيسة، هو اللقب الذي تحبه مي في حياتها قبل المسلسل، وتحديدا منذ أن لقبها به تامر حسني في عمر وسلمى. أيضا مشهد استعراض القصر الذي يمتلكه عادل إمام في مأمون وشركاه، إذ اعتاد المخرج رامي الإمام على استعراض معظم حلقات المسلسل، حتى إن الحلقة الأولى كانت مدة هذا المشهد نحو 6 دقائق بشكل مبالغ فيه. يضاف إلى ذلك مشاهد الغناء والرقص في مسلسل ونوس، التي رغم تقديمها في السياق إلقاء الضوء على ما يحدث للشخصيات التي تعمل وتتردد على الكباريه، منها تطور علاقة بين محمد الكليني والراقصة كوكي ولكنها باتت مكررة. كذلك مشهد استحمام أحمد وفيق في مسلسل سقوط حر الذي يتكرر كلما واجهه في شفيق وأزمة صعبة، وأصبح المشاهد يتابعه في مجموعة من الحلقات. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن.